ولا. السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ شو مسوين؟ بشروني عنكم، ان شاء الله انكم بخير. اليوم يا جماعه ما ادري، اتصل علي الصباح عبود وعنده سياره جايبها من الاوكشن، سياره مضروبه حاجه شي، ما ادري شو السالفه، لكن راح يمر علي بعد شوي ونشوف شو المشكله وشنو السياره وشنو هو الموضوع بالاساس. لا تنسى زر الاشتراك واللايك، زين، فعل جرس التنبيه ليوصلك كل جديد ان شاء الله. حاليا قاعد انتظر انا في الشمس الجميله هذه توحشنا كثير، عاد ما منها كثير، ايام بسيطه معدوده وراح تروح. راح ننتظر عبود، خلينا نشوف شو اللي جايب لنا معاه. هذا انتظار طويل في الشمس الحارقه. اخيرا ولا ولك اهلين بالحلوين. يا اخي دمرتني، لازم كل 5 دقائق اطفيها. هاي جيت هنا طفيتها، جيت لهنا طفيتها، لان انت فريز مالتها مضروب. هذا شوف انا المويه قاعد تنزل اوه يا حلو. لا لا الضرب صراحه قويه الضربه. بعد شوف شو يدق. اي والله قاعد يصب هنا، شوف قبل ما توصل النص طفى برد وارجع يشغل، برد وارجع يشغل. حسيت نفسي بالهواء. من سيارته هذه؟ ها؟ من سيارته هذه؟ ولا صاحبنا طلعها من المزاد. حلو. هو عباله بس هاي. لا عباله بس هاي، فبس بالصور عباله بس هاي. بعدين طلعت له ادى البدنه، راديترات اثنين، حتى الراديتر اللي ورا مضروب، لان الكوندنسر والراديتر اثنينهم كانما مضروبه. عبالك شيش داخل. اي شلون يعني؟ حتى لا الضربه قويه، لا متاذي هو يعني. الله يعينك. واليوم ما قررتوا، البارحه بارده انا كنت مطمئن. اليوم قررت تبرد وتطلع تحتر وتطلع شمس. اي والله طالع الشمس. تعال شوف شلون شغلتها، 5 دقائق الهيت للنص. قول له خلينا نشوف. فنصيحة لا تشترون سيارة بس على الرؤية. ايه الرؤية كذابة، عيني كذابة. اوه ستارتر بعد حبة والله، حركات السيارة. رؤية الشعب هذا تو. حتى الهود عنده متأثر حسين، الهود ما ينسد عنده. بس جابه على بس الهود. خلينا افتح الكبوت، شكل الدنيا مدمورة داخل. هذا الفوكس، هذا جابني على الفوكس. انا جابني هي الفوكس. لا هذا سكيب شوف حسين كلهم نفس الشكليه. قول له بس خطيه الولد. شفت المساحه الفضاء اللي هنا هذه مضبوطه، لكن الضربه هنا داخل كاسر يعني انت هذا متاذي انت؟ ايه هذا كله داخل داش جوا، شوف ضارب بهاي. لا فهذا يبغى له جسر امامي. هو صحيح طلعها بسعر حلو، بس ما كنا متوقعين هيك. الله يعين الولد، يعني هاي راد لها فتره طويله يلا تصلح. ايه بس شلون وانا احطها شلون والله دافوني من هنا شوف السهم. ايوه انا بالسيارات وشالنجر وشارجر باذن الله محلوله. طبعا اول حاجه راح نفك كور فوق عشان يبين لنا مساحه اكبر. راح نفك البلوطه هذه حقت الصدام، وراح نفك الصدام من الجنب ونشوف مدى الدمج او الضرر اللي تسبب من داخل من وراء الصدام. طبعا من السايد في عدة برابط تشوفونهم هنا، 1 ثاني مكسور، ثالث 1 2 3. زين، تحتاج تفتح هذا انتي ذس بولت عشان يطلع معك اسطب النور. خلاص حنفك. تحتاجك تفصل بس السويتشات. خلاص شكلي نسيت انا الكاميرا ما صورت، لكن قاعد اشتغل نسيت روحي فعذرا. القطعة اللي استخدمناها بس مفتاح 10 ومفتاح 7 ملي ومفتاح 8 ملي بس، 3 هذولي مع سكروب اللي هو درنفيس وحق فتح الكليبسات اللي هو هذا تبين معاكم. طبعا انا الحين فكيت، خلينا نقلب الكاميرا، فكيت الحين هذا القطعة اللي فوق. نفتح هذا، اخر الامور حلوين. عندنا هذه القطعة مضروبة بالكامل، يحتاج لها تغيير
هي صاجة تكون كونكت هنا. المهم عندنا ان احنا هذه الصاجة اللي ورا هي ما تتعور كذا، تكون امورها سهالة. يعني يحتاج لها حاليا راديتر، يبي لها اتوقع مراوح. حوريكم البروسيس بالتفاصيل شلون نصلحها حبة حبة. ممكن تاخذ منا يوم، ممكن تاخذ منا اسبوع، احنا وحظنا على قولتهم. يلا الشاطر فيكم بيعرف شنو هذا. يلا عاد ما خلصت. كذا كان خلصنا المرحلة الأولى، هي فك القطع، تشيك إذا كان في شيء صار له دامج أو حاجة زي كذا. لكن لحد الآن أمورنا طيبة، ما في أي مشكلة يعني واصلة للماكينة. رجعنا المسافة عشان نشيك الحين طلع خلاص، فكينا كل شيء. هذا الصاجة لها 4 براغي من هنا و4 براغي من هنا وتنفك، وأمورنا سهلة، سهالات إن شاء الله سهالات. طبعا رجعنا للدعامية حاليا نبي نفصلها. في عندنا 4 بلوط 13 ملي، يكون واحد تحت هناك، لكن في بعد برغيين هنا إذا تشوفونهم، هذا واحد والثاني يكون ورا هناك. هذول لازم ينفكون عشان تقدر تفك القاعدة هذه اللي هو الصاج اللي أمامي. طبعا حلينا من الجهة الثانية 4 براغي، باقي الأخير اللي تحت. إذا طلعنا قطع شوفوها انفصلت حاليا. طبعا يعني نكون خلصنا خلاص، ما بقى الا حلوين راديتر. طبعا خلصنا شغل تفكيك، وشوفنا القطع اللي نحتاج 5 قطع. القطعة الأولى راديتر، القطعة الثانية سبورتر اللي هو حق الشاصي، وسبورتر حق الهود من فوق. يحتاج لنا اللي هو الكفر حق الانتيك، يحتاج لنا صدام. الصدام قيمته تقريبا $165، شوي غالي صراحة. الموديل طبعا السيارة ما قلت لكم، موديل السيارة 2013 SEL اللي هو فل كامل اسكيب اسم السيارة شركة فورد. كان القطعة والله غالية بقوة. نبتدي في أول قطعة نحتاجها، هذه القطعة اللي فوق، وسعرها تقريبا $92، راح أحط لكم صورة. وهذه الصاجة الثانية حقت الشاص سعرها تقريبا $108، الحرو 110 107. والكور هذا اللي فكناه من البداية اللي حصلنا فيه هذا السكرو، هذا تقريبا $82 غالي بقوة يعني سعره، يعني على قطع بلاستيك ليش يعني. ويبقى لنا اللي هو الراديتر نفسه. الراديتر هذا تقريبا $80 ايه 82 سعره حلو يعني مو غالي، لكن اغراض حقين الباد يعني قوة. هذا غير الصبغ، باقي نصبغ نصبغ اللي هو البامبر، الفرونت بامبر صبغة اسود، لانه راح يجينا بدون صبغة. طبعا ما ادري تتوقعون شباب ان على اللي فككناه في السيارة هذا الحين نقدر نطلعها تمشي يعني مسافة قصيرة، ولا خلونا نجرب. وراجعين لك ان شاء الله قريبا، نطلب القطع بس، وعلى ما يوصلون ان شاء الله راح ننزل فيديو. اتوقع هنا راح اوقف. خلونا نروح لفقرة تحية المتابعين، بس ما ادري اسويها الحين ولا نخليها على بكره. اعطوني رايكم، ها اليوم ولا بكره؟ لا خلوها بكره احسن، بكره احسن. الدنيا مطرة، مساكم الله بالخير. رجعنا لكم يوم ثاني، توني صاحي من النوم، عليكم الصوت. اخر نظرة، هذا بعد ما فككنا الدنيا امس. هذا وجهية الاسكيب. كنت افكر اسوي فلوج على هاي اللكزس، طبعا نص كهرب نص بنزين. علموني بالتعليقات ودكم نتكلم فيها ولا لا. هذه RX، شوف اشتغلت لها انا العدادات مختلفة.
علموني بالتعليقات إذا تبون نسوي عليها فيديو، إذا أنت انترست. ننتقل لفقرة تحية الجمهور. ما أدري إيش في صوتي جاك شيء. ترى كلها نومة. أول تحية سجاد من العراق، وكرار من العراق، وعبود من المغرب، ومنو بعد؟ مسوي روحي إني حافظ. مكتوبة كلها على ورقة تحت. حسين من استراليا، واحلى تحية لعلي الطايل لأنه ما ذكرنا اسمه، سوري. وعندنا مستر كراون من العراق، قتيبة من العراق، مشرف الحشماوي، قلنا اسمك غلط وما ادري، سوري اني قلت اسمك غلط، من العراق هم. ولا هنا اتوقع ان وصلنا لنهاية الفيديو، ولا تنسون فعل الجرس وسبسكرايب وعطنا لايك حلو مثلك. نشوفكم على خير.